ازيكم؟ احنا هنا بننقي التوت عشان نزين الكيكة بتاعتنا. الكيكة اللي هنعملها ما فيهاش مكسرات، ما فيهاش جلوتين، ما فيهاش ألبان، وما فيهاش اي منتجات حيوانية. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. فين دي فوق هناك. انا مش طويلة يا ماما. اول حاجة هعملها اللي هي الكريمة اللي بنزين بيها الكيكة. هنجيب علبة مكتوب عليها كريمة جوز الهند. هنخلي بالنا في علب تانية مكتوب عليها حليب جوز الهند، دي مش هنجيبها. هنجيب كريمة جوز الهند عشان هي بتكون اتقل من الحليب. لو ما فيش الكريمة ولقينا الحليب، لو اضطرينا هنجيبها، بس هياخد شوية زيادة على النار. وهنخليها في التلاجة. انا خليتها اللي هو مقلوبة في التلاجة عشان لما اجي افتحها او معادلها وفتحاها الاقي المية طلعت على فوق، فاصفي المية واخد من جوه الكريمة التقيلة. خليتها يومين في التلاجة، اقل حاجة 24 ساعة. كده المية طلعالي فوق والكريمة اهي موجودة تحت. هتخلص من المية وارميها واستعمل الكريمة. تلاتة علب كريمة بتاعت جوز الهند، عليها نص كوباية كاكاو باتر أو زبدة الكاكاو. لو مش متوفر عندنا زبدة الكاكاو هنحط زيت جوز الهند حوالي نص كوباية. وهنحط من نص كوباية لكوباية إلا ربع كاكاو خام. وهنحلي بسكر جوز الهند، التحلية على حسب ما احنا عايزين. هنرفعها على النار وهنقلبها لحد لما كله يدوب على بعض، وهنخليها في النار مع التقليب المستمر لحد لما القوام يكون تخين قوي معانا. خليتها تبرد في التلاجة حوالي 4 ساعات، وبعد كده طلعتها. حطيت معلقة كبيرة نشا تابيوكا ومعلقة صغيرة أجار أو جيلاتين نباتي، وأغليها تاني على النار لحد لما تتخن معانا. وبعدين هسيبها في التلاجة حوالي 6 ساعات، واطلعها من التلاجة واضربها بالمضرب، وتاني ارجعها التلاجة لحد تاني يوم لما تبرد معانا عشان نقدر نشكلها. ده الشكل النهائي للكريمة بتاعتنا اللي هنزين بيها الكيكة. وتعالوا بقى نشوف الكيكة هنعملها ازاي. ونيجي عند المقادير: مج كبير وربع دقيق رز بني، نص كوباية دقيق جوز الهند الناعم مش الخشن، معلقة كبيرة بيكنج باودر، ومعلقة صغيرة بيكنج صودا، كوباية إلا ربع سكر جوز الهند، قرع عسل شويته في الفرن وفرمته ناعم هنحط منه كوباية إلا ربع، بيوريه تفاح، تفاحتين صغيرين قشرتهم سلقتهم فرمتهم ناعم بالشكل ده.
معلقتين كبار مليانين كاكاو، كوباية حليب جوز الهند، معلقة كبيرة أي نوع من أنواع الخل اللي عندنا. بديل صفار البيض، جبت هنا بذور الشيا وطحنتها ناعم بالشكل ده، هاخد منها معلقة ونص كبيرة. بديل بياض البيض، نص كوباية مية حمص، ومعلقة صغيرة فانيليا، ربع كوباية زيت جوز الهند. الخطوة الأولى هحط كل السوائل مع بعض، هحط مية الحمص اللي هي بديل بياض البيض مع بذور الشيا المطحونة اللي هي بديل صفار البيض، وأقلبهم كويس. كوباية حليب جوز الهند وعليها معلقة الخل. معلقة الخل هنا فايدتها انها تدي طعم غني للحليب وكثافة، وهترفع لنا العجينة. بيوريه تفاح هنحطه مع الخليط، وهنحط القرع العسلي، والفانيلا، ومعاها سكر جوز الهند. لو مش متوفر عندنا سكر جوز الهند هنحط السكر البني او اي نوع تاني من انواع السكر. دقت هنا حسيت انه سكره شوية نازل، فهحط معلقتين كبار ميبل سيرب. كده خلصنا المكونات السائلة مع بعض. المكونات الناشفة، دقيق الرز هحط عليه البيكنج باودر والبيكنج صودا، وهحط عليه دقيق جوز الهند والكاكاو، واقلبهم كويس جدا.
هحط المكونات الناشفة على المكونات السايلة، معلقتين واقلبهم كويس لحد لما يتشربوا. هنا حطيت نص كمية الدقيق على المكونات السايلة. بعد ما حطيت نص كمية الدقيق هسيبه حوالي 5 دقايق يتشرب كويس، وبعد كده هاجي احط عليه زيت جوز الهند شوية وهقلبهم، وهزود بقى النص التاني عليه. الخطوة دي لازم اعملها علشان ده مش دقيق ابيض، ده دقيق رز، علشان تكون طرية معانا ما تطلعش ناشفة. صينية فرن مدهونة بالزيت ومتبدرة بدقيق جوز الهند، ومحطوط من تحت ورق زبدة. هحط فيها الخليط، مهم جدا وانا بسوي خليط الكيك في الصينية ما اضغطش على الخليط نفسه علشان الهواء بتاعنا ما يطلعش، يا دوبك اسويها بالراحة على قد ما اقدر. احطها في الفرن اول 5 دقايق على نار حامية، وبعد كده اوطي النار تحت المتوسط علشان تستوي براحتها. هتاخد حوالي 40 دقيقة على النار. اخر 5 دقايق هفتح النار من فوق يا دوبك تحمر حاجة بسيطة، وبعد كده هطفي النار. هطلعها ربع ساعة الاول بره في الهواء، وبعد كده اغطيها بفوطة علشان ما تنشفش. لما تبرد خالص هقوم فتحاها ومزيناها. المقادير دي هتكفي حوالي 12 شخص، والطعم يجنن، الطعم تحفة جدا جميل. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش بقى عليا باللايك سبسكرايب شير، ولازم تجربوها. شكرا ليكم.